القضية قضية كل أرض كربلاء وكل يوم عاشوراء. القضية قضية أن من كان باذلا فينا مهجته موطنا على لقاء الله نفسه فليرحل معنا. هذا الإسلام الذي جاء بين أيدينا اليوم لم يأتي بالورود أو فقط بالحوار، جاء بالدماء والقيادة والمواجهة، خصوصا رسول الله وأهل البيت. جاء بدماء الحسين وآهات زينب وصرخة زينب. الإسلام محمدي الحدوث حسيني البقاء. الإسلام المرفوض أمريكيا هو الإسلام الذي يؤمن بأن الحسين نهج وصراط وعاطفة ودماء وجهاد وقتال. الإسلام الذي ترفضه أمريكا هو الإسلام الذي يدعو للبكاء والدموع والشعائر والمواكب والمشي، ويدعو أيضا نفس هذا الإسلام إلى حمل السلاح وبذل النفوس والوقوف أمام الأعداء. الحسين ألقى الحجة علينا جميعا لأنه خاض أشد الصعوبات حتى الشهادة ولم يتراجع. القضية ليست قضية عواطف وشعائر ورثاء وبكاء وفقط سواد رغم أهمية هذه الأمور. القضية قضية مثلي لا يبايع مثله. القضية قضية كل أرض كربلاء وكل يوم عاشوراء. القضية قضية أن الحسين منهج حاضر وخط جاري مجرى الليل والنهار والشمس والقمر.